وفيها لمن سلم
السلام حماة الحماة يا حماة الحماة هلموا هلموا لنجم الزمن لقد سرقت في عنقنا الدماء نموت نموت ويحيا الوطن شهداء الوطن والعزة لتوفيق
مسامحة ما هيش مسامحة ما هيش مسامحة لا حرية في وطن تشوفوه أحرار هيا بابا وينو الكويت وينو الكويت وفين وينو الكويت وينو الكويت وينو الكويت ميناهو أنت الحياة ونحن الأموات ما دمنا نصفئ مع الظل أنت الحياة يا لينا حتى لو ردموك بأكلات التراب يا حمينا الحما يا حماة الحما هلموا هلموا لمجد الزمن صرخت في عروقنا الدماء نموت نموت ويحيا الوطن وداعا يوما أراد الحق أيتها التي تصح الكلمات في وداعها أيتها التي تهاجرنا اليوم دون أن تعيد أيتها الصديقة والعزيزة ورفيقة كل الدروب الأيقونة التي تضيء مسار الشباب والنساء وتوسع دائرة الحلم في غد آخر ممكن لتونس وللشعوب لينا يا لينا تأبير واحد لا يكفيك فاعذري كلماتنا المتلعثمة واعذري ما لم ترده منك في فصح اللغات وسماحتها تأبير واحد لا يكفيك نؤبر اليوم البنية التونسية بأحمر الشفاه القاني بخصلة الشعر السوداء المسافرة بالجسد الصغير المتعالي كبرا وشموخا على المرض والوهن وعلى القهر الذكوري والتسلط الأبوي وكل ما تستبطنه أعين النساء من وجع تلتقطينه يا لينا ولا ندري كيف تحولين الوجع قوة وتفتحين شبابيك قلبك الصغير ليصير موطنا للتضامن النسوي ضد العنف ضد التمييز ضد التفقير تأبير واحد لا يكفيك نؤبر المدونة الثائرة ضد الحجب وكل الحجب من عمار كتركات إلى السيد صالح إلى ما فاضت به حريحتك ضد رقيب الأنترنت حتى أرعبته سقط رقيب الأنترنت زال انقشعت حجبه وما زالت يلينا صفحتك تعبق بالعبارة الحرة والفكرة الوحادة المضيئة أليس ذلك ما عشت من أجله يا لينا؟ جسد حر وفكر بلا حدود ولا قيود تأبين واحد لا يكفيك نؤبن ابنة الساحات كل الساحات الاجتماعية الحقوقية النسوية نؤبن فراشة ندية أثرها لا يموت تحلين في كل ركن حيث وجع الفقر والنسيان لتمنح الدفء لكل من آلمه صقيع الجوع فتالة، فرقاد، سليانة، أحواز العاصمة، أشباه المدن حجر الكيلومترات من أقصى تونس إلى أدناها شاهد على جولاتك نؤبن من نحلت بعدستها صور الشهداء متصاعدين واحدا واحدا في سبيل أن نحيا كراما في وطن حر عزيز عادل وطن لا خيار فيه بين الرجعية والرجعية وطن لا خيار فيه بين الرجعية والرجعية وطن لا رجوع فيه لمربع الخوف أيا كان قلاعه وطن والسعي فيه دائرة الحلم الثوري فآنى له أن يهتدي بخطاك وآنى لك أن ترحلي رحيل العبار
من أن يعذبهم بما كانت ابنتهم. وسؤالنا صارت ابنة النساء الديمقراطيات، ابنة اتحاد الشغل، ابنة الرابطة التونسية للدفاع عن حقوق الإنسان، ابنة نقابة الصحفيين، رفيقة المدونات والمدونين، سريرة عائلات الشهداء والجرحى. مرا بكل الذين عبروا بمستشفياتنا العمومية المتهاوية، وصديقة أجيال المقاومة غير مسامحين غير مسامحات. اسلكي يتزاحم الجميع في حبه يا لينا ناري، ابنة تونس التواقة للعزة، وابنتي أحراري وحرائر الدنيا من الشين إلى غزة. يؤبن لينا وليست اللحظة بالهينة علي أو علينا، فلا سلوان لي ولا سلوان لنا غير أنك التحقت بصفية فرحات، نجيب الحمروني، بشكري، بالبراهمي، بالصخير ولاد أحمد، ميا، عدلان المد، طارق، كل من آثروا أن يغادروا وقد هزموا الموت والحياة مجتمعين. سلاما يا لينا، سلاما يا لينا، وعهدا فتظلين حية فينا، دائرة كنت، دائرة.